الخير عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ اموركم بخير؟ وليداتكم معز عندكم؟ كلشي مزيان؟ كما كتشوفوا انا بديت كندخلت لكم واحد الدخلة هنايا على الصنادل والصبابط. هذا ديتكم معايا لواحد الجولة، صورت لكم واحد المحل ديال حويجات ديال البال. عرفتي جاب واحد الباله واعرة، جاب سلعه فنيونه زوينة. خصك غير تعرف كيفاش تقلب ويكون عندك الوقت كيفاش تبدا تعزل وتقلب وسط منهم. فيهم بياسات ديال الكبار ديال الصغار، كلشي عرفتي راه تبقاي تقلب تما ساعة ساعتين بالمكانه وما يكفيكش الوقت. المهم بالنسبة للناس اللي في زاكوره غيسولوني فين جا المحل. المحل جا en face مع المحطة ديال الكيران، الباب اللي تيخرجوا منه الكيران بالضبط، ماشي الباب اللي كيخرجوا من الناس اللي مسافرين اللي جايين واللي غيسافروا، ولكن الباب الاخر اللي كيخرجوا منه الكيران. تما كاينه راه غادي تلقاو واحد مول المحل، واحد المغازه كبيرة تما كاينه فيه جميع فيه. المهم ها نتوما انا راه صورت لكم معاه شوية من بزاف، ما صورتش المحل كامل حيت داك النهار اللي مشيت كانوا الناس كان يلا حط السلعة وكانوا الناس بزاف، ويلا كتبغي تصوري في شي بلاصة كتلقاي شي واحد مقابل معاك ولا شي وحده، ما يمكنش تبقى تصوروا الناس قدامك والناس كتقلب، حيت ما يمكنش تبقى تصور في عباد الله. صافي المهم غادي نخليكم مع الفيديو ومن بعد غادي نوريكم انا شنو خديت عنده بالضبط. المهم ديروا واحد الجولة بعدا، راه جايب بياسات واعرين. شاد الصنيدله كي دايرة، انا بدا حمقني داكشي. المهم نخليكم دابا مع الجولة في المحل. كنتمنى يعجبكم هاد la vidéo. الا عجبكم la vidéo كما العادة ما تنساو partage، abonner و like. وهادوك الناس اللي غادي يدخلوا عندي les commentaires بلا ما تمحنوا راسكم، هادوك les commentaires الخايبين ديالكم راني راه ما كيأثروا بيا حتى شي حاجة. راه ما عرفتش انا علاش بالضبط كتكتبوا هادوك التعاليق الخايبين، في حيث انه تقدر تقول كلمة زوينة ولا تسكت كاع. بالنسبة لي انا نقدر كاع انا نسكت، ما نعلقش، ما عجبنيش la vidéo صافي نخرج. راه يبان لك الفيديو من ولا ما تدخلش عندي اصلا من الاول، ما تدخلش عندي la chaîne. المهم ماشي ما غاديش نعطينا اهمية لذاك الموضوع بزاف. يلا خليكم مع la vidéo وفي الاخر غادي نوريكم انا شنو خديت من عنده. مولاتي حنا جينا للدار نصور معاكم، ولكن ماشي بداك النهار بالضبط. المهم حتى الغد اللي عاد باش صورت لكم داكشي اللي خديت. هانتوما كتشوفوا هاد المونطويات ولا les vestes واعرين، شاد القبيه ديال ديكاتلون خديت فيه. المهم فيه شي حويجات فنين زوينين عجبوني بزاف. شي حويجات راه كاع ما صورتهم تما كاينه، حيت كما قلت لكم ما نقدرش نصور كلشي مع الناس كيشوفوا. خديت فيه صبيبطات وصنيدلات، كان زوين، شي حويجات فنين عنده. خصك غير الوقت باش تبقى تقلبي وبشويه وتعطي الخاطر. داك النهار انا رديت معايا رانيا، راه ما خلاتنيش نقلب، كنبدا حاضيه مع رانيا وكنقلب رانيا فينك اجينا وخاصني نشوف مع الزحام، وكتقيس ليا في الحوايج وكتبقى تقيس في وجهها دايرة لها ال bavette وكتحيدها. المهم بقيت مبرزطه مع رانيا، ما مشيتش على خاطري الصراحة. اللي بغى يقلب في حويجات ديال البال وياخذ راحته، ما خصوش يدي مع كاع هكا الوليدات الصغار، باش هكا يقلب على راحته ويشوف مزيان ومرتاح. انا بقيت حاضيه مع رانيا وحاضيه مع البياسات. يلا كنبدا نقلب شي بياسه ولا كتكون عينيا على شي بياسه، ما كنجي فاش نهزها حتى كنلقى شي واحد راه خداها ولا صافي كنمشي. ما راه كاين حوايج اخرين و déjà مشيت معطلة، مشات معايا ماما ومشينا معطلين وبعيد، وبقينا قالت لي نشوف الطاكسي، قلت لها غير خلينا حنا غادي دقه دقه على رجلينا، وخرجنا معطلين ومع اختكم خفيفة. بقيت غاده ما وصلنا تقرب وقيله العشاء، عاد باش قرب عاد واش وصلنا. صافي نبدا لكم بهذا ال manteau ديال رانيا اللي خديت. المشكلة راه الثمن اثمنه مناسبة اكثر، يقدر شي واحد اخر كيجيوه غاليين كيقول لك 70 درهم ولا 80 درهم راه كتجي غالية، حيت انك الا مشيتي تاخذ شي حاجة جديدة ديال جديدة هو داك تاخذ داكشي ديال الشينوا اللي تصبينه ولا جوج كيتقطعوا كيتفردقوا، كتجيك راه غالية، كتاخذها 200 درهم 150 درهم وكتجيك زعما رخيصة، كتقول راني خديتها وإلا بغيت ناخذ شي حاجة جديدة. راه بالعكس راه تاخذ هادو يتصبنوا مزيان، دير الصابونه وعاود ليهم الصابونه ويتشمسوا مزيان، راه ما عندكم الناس تخافوا منهم. انا شخصيا وكل واحد حر في زعما، كل واحد كاين اللي ما كيبغيهمش، كاين اللي ما كيعجبو، كاين اللي كيقول لك لا فيهم ما فيهمش. المهم كل واحد حر في الاختيار ديالو. وهذه حتى هي ديال رانيا، هاد ال doudoune هادي زوينة خفاف و même temps كيكونوا سخونين، ماشي هذوك الثقالين ديال الكاشمير، ما كيعجبنيش واخا كاشمير بزاف حيت كيكون ثقيل وكيشد الخمله وبزاف الحوايج. هاد les doudounes هادو كيكونوا زوينين مقطنه من الداخل وخفيفين وكيكونوا سخان و même temps خفاف في اللبسه وسخونين. عرفتي راه ما فيها، راه قلبتها فليتها ما فيها حتى قمشه، ما فيها حتى خبشه، ما فيها حتى دقه، ما فيها. خديتهم من رانيا. هاد الطاقية هادي ديال ديكاتلون مازال بالتيكيته ديالها، والله الا زوينة جديدة فنه ومقطنه من الداخل، مجوينها مغلفينها ولا مجويه من الداخل، فيها الثوب رطب قطن من الداخل. المهم ثوب قطني ماشي الصوفه، ما كتدقش في الراس ولا شي حاجة. راه بديت كنقلب نقرا فيا التبرقيك مشيت نقرا في l'étiquette لقيتها ديال ديكاتلون، ها هي اللي بانت لكم ديكاتلون. المهم زوينة هكا ديال البرد والسيني، زعما شي حاجة زوينة، ماشي داكشي ديال الشينوا شي مانوا. وخديت هاد ال body هذا الرانيا خفيف وزوين حتى هو demi-saison زوين وخفيف، يقدر تلبس تحت منو شي حاجة، تلبس فوق منو manteau ولا شي veste ديال الجين زوين. وهاد la veste نيت ديال الجين حتى هي عجباتني، المهم واخا صغيرة على رانيا نخبيوها لختها ان شاء الله. الله دعيو معايا الله يطلق صراحي على خير، والله يفرح كاع الامهات ويفرح كاع الوليات ويفرح اللي كتسنى الذرية الصالحة. الله المهم اللي بغى شي حاجة الله يرزقها ليه يا ربي في هذا النهار هذا. وهذا ال manteau هذا خديته للشهد زوين، عجبني هذا ال style ديالو، فيه داك لاستيك جا مجموع من الجناب وكيتجمع من بداك السير ولا داك السم داك الحزام من الوسط ورطب من الداخل. انا نحلو معكم وتشوفوا كيفاش داير من الداخل، رطب ما عرف كيفاش داير، المهم مقطن من الداخل زوين سخون و même temps راه خفافين. المهم هادو راه معروفين اصلا كيكونوا خفاف ودافيين. انا بعدا كيعجبني ملي كنلقى شي بياسه هكا كتعجبني كنقول اللهم ولا نمشي نشري انا داكشي الجديد، ماشي كاع على ما كيفرحنيش. وهادو خلاص هاد les espadrilles اللي لقيت خلاص زوينة، واخا ديك الكحله فيها واحد شوية ديال التقشار في داكشي داك ال brio داك الصقلي ال brio اللي فيها شي شوية مقشر، ولكن ماشي شي عيب اللي كبير. المهم راه اصلا حتى كون خديتو ما مقشرش راه تبارك الله مع رانيا مع اللبس غتقشر وغتقشر. وهذه خلاص فن عجباتني واخا كبيرة على رانيا شوية، ونخزنها ليها ان شاء الله واحد العام ولا من هنا. الصيف خلاص، الصيف ما غتلبسهاش، غتكون مازال كبيرة على زارا basique. زوينة راه خفيفه، كتبان لكم هكا ولكن اللبسه ديالها خفيفة خفيفة بزاف، فنه فنه. صافي عجباتني هذه الصراحة، واعرة الديكور، اللوينات اللي فيها زويونه بزاف. وخديت لها هاد الصبيبيط هذا، هادو دابا راه كيبان لكم هكا شهب حيت راه مازالين ما مغسولينش، داكشي علاش يتغسلوا غادي يبان لهم شكل اخر. هذا فن فن، هذا كون لقيتو في الكبير كون ناخذو انا راسي. ودابا صورت لكم فوق هاد la salle à manger هادي، حيت الفيديو الاول اللي كنت حطيت اقترحت عليا واحد الاخت في التعاليق، قالت لي حيت صورت لكم الا شفتوا الفيديو الاولاني صورته حطيته في الارض، قالت لي مرة اخرى الا بغيت تصوري زعما اقترحت عليا باش نصور هكا فوق شي طبله ولا شي حاجة، قالت لي باش هكا يبانوا مزيان، يجيك الفيديو واضح والتصاور يكونوا باينين. ايوا صافي جبت هاد la salle à manger هادي، اصلا ما المهم محطوطة ما كنستعملوهاش هادي، ها ما كنستعملهاش هادي، ما بقيتش كنستعملها، ما فيهاش اصلا، حيت لها الكراسة صافي. وحطيت كنصور فوق منها، من بعد راه غادي نغسلها، كونوا هانيين غتغسل مزيان بجافيل وتنقى داكشي، ما يبقى فيها حتى شي حاجة. هاد الصبيبيط هذا بغيت ناخذ الراي ديالكم، واش هذا كيتلبس نقدر نلبسو مع جلابه ولا كسوه ولا ديال المناسبات؟ انا جاني brillant، قلت لاختي راه يتلبس مع زعما مع قفيطنات ولا شي حاجة هكا، بعض المرات كيلبسوا دابا قفاطن مع الصبيبطات، قالت لي لا يقدر تلبسها مع جلالب، وما عرفت انا مازال ما عرفتش معايا غنلبسو. المهم عجبني وخديته، وسمحوا لي ما قلتش الاثمنه، راه عرفتي الاثمنه، المهم الاثمنه راه كل حاجة كيدير ليها ثمنها، ماشي داير ثمن واحد fixe لكلشي. هذه ديال راجلي واحد ال mocassin خفيفة فنه قومه زوينة زوينة ونقيه، خفيفة وزوينه والله حتى زوينة. وهاد ريبوك هادي خدا هاد ريبوك واعرة signée، غير تتغسل عرفتي راه تغسل كي غادي تبان فنه فنه. ريبوك signée من التحت ما فيها لا قميشه لا تقطيعه لا حتى شي حاجة. ايوا وهاد الشيء اللي عطا الله. وهاد les bottes ديالي هادو حتى هما خديتهم، هادو واقيلا شي 30 50 درهم، 50 درهم باش خلاوهم لينا. هادو باينين راه معروفين، هادو اصلا كاينين شحال من عام، هذا مصوفين من الداخل ما كيديموداوش، هادو كنشوفهم مازالين كيتلبسوا، دايرين سخونين مصوفين من الداخل زوينين ديال البرد، تلبسيهم تحسي براس برجليك دافيين، ما تحسيش بالبرد نهائيا في رجليك. صافي. وباقي عندي هذاك ال sac، هذا ال sac ديال الدب، مسميها ديال ال sac الدب، راه فيه جوج باش عجبني فن كبير، واخا ما عنديش انا مع الصيكان الكبار بزاف، ما كانش الصيكان كبار، ولكن مرة هكا كتحتاجي شي sac اللي كبير اللي تجمعي فيه paquetage ديالك وتكوني غادا بحال كنت غادا هكا مسافرة عند نسابي ولا شي حاجة، كيهز ليك ماشي بحال هذوك الصغارين ديال التليفون والسوارت، هذا كيهزني. واللي عجبني فيه الجياب بزاف من الداخل، واللي زاد عجبني فيه هي هاد la trousse الصغيرة ديالو اللي فيه واحد la trousse صغيرة كدير فيها هكا مكياج شي عكوره ولا كحول mascara gloss، كيهز لك شي حاجة بعد هاد الماكياج وكتخشيها وسط منو، كيبقاو مجموعين ما كيبقاش داكشي تالف لك لداخل. صافي كتجمعيهم في داكشي باش عجبني هذا كاع بزاف بزاف. وراه الجلد ديالو زوين ماشي كارطون. ايوا هادشي اللي كاين. المهم كنتمنى يعجبكم la vidéo ديال اليوم، ما تنساوش تخليو لي like وتعليق زوين بحال وجهكم، واللي اول مرة يشوف القناة ما تنساش subscribe. صافي هادو اللي كاين في الصيكان. وهاد la trousse زويونه، هاد الغوزيه هادي والله الا كنت كنقلب على la trousse باش نجمع فيها شي produit ات خديتهم هكا، داكشي كنوجد هكا للولادة ان شاء الله. وكنقلب على la trousse وجاب لي الله نيت هادي كما كنت حاطه la trousse في دماغي كما كنت باغاها، طحت فيها عجباتني فنيونه كتجمع بهذوك السيوره من الجنب وكبيره متيسعه واخا ما تجمعي فيها، وفيها هذوك الجيوب على برا صغارين تديري فيهم، المهم هكا شي حاجة صغيرة، les pinceaux ديري فيها الصبيغه، ديري فيها شي حاجة، المهم هكا صغيرة ما بغيتيهاش تبقى تالفه لك لداخل، كتجمعيها في هنايا الجيبات ثلاثة. وعجباتني زويونه فنه فنه، وحتى ال couleur ديالها عجبني حتى اللوين ديال هاد ال rose. وكنتمنى يعجبوكم الحويجات اللي خديت. المهم هادشي اللي كاين، كنتمنى يعجبكم la vidéo ونخليكم مع. تصيورات ديال داكشي اللي خديت. ما تنساوش كما قلت لكم الى عجبكم la vidéo partage، subscribe و j'aime، وبسلام عليكم في فيديو لاحق ان شاء الله.